الميكولايتيك اللي بنتكلم عليها بمعنى مذيبات البلغم التي لها تأثير على تقليل لزوجة الإفرازات اللي من الجهاز التنفسي without increasing the amount، من غير ما تعمل لي زيادة في الكمية. كما تكلمنا في البداية، البروموهكسين يشتغل بشكل كبير وأساسي على إيش من جزئية؟ يقول لك يشتغل في دخول على مراحل إيش؟ formative stage produce less viscosity، بمعنى يدخل في عملية التركيب أو التكوين للميوكس، مما يعمل لي تأثير على إيش؟ تصنيع مخاط أقل لزوجة. في هذه الحالة يعمل لي تقليل إيش؟ لقوة اللزوجة حق المخاط التي يصنع في الجهاز التنفسي وغيره من الأغشية. لازم نركز على كلمة وغيره من الأغشية. بينما الامبريكسول يشتغل مع المادة اللي اسمها ايش؟ تايب 2 نيموسايتس سيرفيكتان، التي لها تأثير ايش؟ مضاد للغراء، مضاد لايش؟ انتي جلو، مضاد للالتصاق، وتمنع التصاق الميوكس على سطح الجدار الجهاز التنفسي. بينما المادة الأخيرة اللي هو الان استايلسيستين، والذي يعرف بشهرته الكبيرة باسم ايش؟ اسيست، والذي يستخدم ايش؟ للبلغم، ويستخدم لحالات كثيرة، ويستخدم مع التخدير في العمليات والى اخره، استخدامات كثيرة، وله استخدام مشهور بشكل كبير الاسايلسيستين، الا وهو الترياق في حالة تسمم بدواء الباراسيتامول. الترياق في حالة تسمم بدواء الباراسيتامول. هذه المجموعة الدوائية التي أمامنا تستخدم لعلاج التهابات القصبة المزمنة، وممكن يستخدم بعد الجراحة، التهاب في الجيوب الأنفية المزمن والأذن الوسطى، بمعنى في عندنا إفرازات في معنا. ركز، تيجي يقول لي ها كيف يعني بلغم في الأذن؟ لا، مش بلغم في الأذن، بس في إفرازات، في ميوكس متكون في الأذن. وصلت الفكرة؟ ممكن إنه الميوكس هذا بسبب التهاب ما التهاب تكون بشكل كبير. فمن ممكن استخدم؟ هل استخدم البروموهكسين او الامبريكسول او الان استايلسيستين؟ معانا اثنين ممكن استخدمهم، وواحد لا. من اللي هو لا من ضمن هؤلاء الثلاثة؟ وما السبب؟ اقول لك من اللي لا من هؤلاء المجموعة، اللي هو دواء الامبريكسول. ليش لا؟ ليش ما استخدموش في حال في زيادة في التشمع في الأذن؟ يقول لك لأن أساس العمل حقه على المادة اللي اسمها تايب 2 نيموسايت سيرفيكتانت، اللي لها تأثير مضاد لالتصاق الميوكس في الجهاز التنفسي. هذه المادة ليست موجودة إلا فين؟ إلا في الرئة. طيب هل هي موجودة في الشمع حق الأذن؟ يقول لك لا. إذا لا يستخدم إلا في الجهاز التنفسي اللي هو الامبريكسول، ويعتبر أقل آثار جانبية. كيف اقل اثار جانبيه؟ مش قلنا الان استايلسيستين راح يؤثر على الميوكس بشكل عام؟ تمام، يعمل تكسير، عفوا ما نتكلمش عن آلية العمل، يعمل لي تكسير لمن؟ للروابط حق من؟ حق تكوين ايش؟ المخاط، يكسرها، مثل ما قلنا يعمل لي ايش؟ الفيري، يكسر. تمام. بس الان هل بيكسر حق الجهاز التنفسي فقط؟ يقول لك لا، الجهاز التنفسي وفين ما وصل يشتغل. فين ممكن يوصل؟ فين اعلى مكان يوجد معانا فيه مخاط ومشيش المخاط حقي هذا ينخفض؟ المعدة. اذا الان اسايلسيستين اللي هو معروف باسم اسيست، او معروف امامكم في الباكت الاخضر الفلوميسيل، تمام، هذا لا يفضل استخدامه مع مريض عنده قرحة هضمية. ليش لا يستخدم مع مريض عنده قرحة هضمية؟ يقول لك اساسا ان القرحة الهضمية ايش راح يحصل فيها؟ مين يقول لي؟ القرحة الهضمية انه الميوكس منخفض والحمض مرتفع، وهذا الدواء راح ينقص الميوكس، اذا راح يضاعف مشكلة القرحة، وممكن يكون مسبب من اسباب القرحة. دواء البروموكسين ممكن يؤثر على قرحة المعدة، بينما الامبريكسول لا يؤثر على المعدة. اذا هل له تأثير جانبي على المعدة الامبريكسول؟ يقول لك لا. طيب ما السبب؟ يقول لك السبب لانه تأثيره على المادة المضادة لالتصاق، المادة المضادة لالتصاق الافرازات على جدار من؟ الجهاز التنفسي، وليس له تأثير في اي عضو اخر. طيب ممكن تعطي لي استخدام اوف ليبل للان استايلسيستين؟ ممكن يستخدم مع تسمم ايش؟ الباراسيتامول؟ لا، ممكن يستخدم في حالات ثانية. مش قلنا هو يعمل تقليل للميوكس للمخاط؟ طيب فين ممكن معانا اجزاء في الجسم ممكن يكون فيها افرازات مخاطية، والافرازات المخاطية هذه اذا زادت ممكن تعمل لي مشاكل، وانا لا ارغب بوجود هذه الافرازات المخاطية. نفصل الموضوع ونقول
vaginal. ممكن يكون من أسباب العقم أو من أسباب تأخير الإنجاب والتخصيب، اللي هو وجود إفرازات بشكل كثيف جدا تمنع وصول السبيرم إلى إيش؟ إلى المبايض. فلذلك يتم استخدام الان استايل سيستين اللي هو الاسيست، الدواء اللي يستخدم للبلغم، لانه بيعمل لي تقليل وتكسير للفيسكوسيتي، بينقص الافرازات، بيضعف الافرازات. فعند اضعاف الافرازات راح يكون عملية وصول السبيرم الحيوانات المنوية الى المبايض بشكل اسرع واسهل. فلذلك ممكن ان يستخدم، ويسمى استخدامه اوف ليبل، بمعنى بشكل غير مباشر، يعني انا استفدت من الاثار الجانبية وعالجت بها هذه المشكلة. كذا انتهينا من السعلة الجافة والرطبة، وعرفنا في ايش من حالات يكون عندي سعلة ويفضل تحويل السعلة الى طبيب، وما السبب اني احولها الى طبيب. وكذا انتهينا من السعلة ان شاء الله.